أثبورتي في اللي يعيشني اليوم سوف أحكي على مدينتي. نعم أنك مدينتي بإشراقك وجمالك وهوائك وهدوئك، زرقة سمائك وجمال شواطئك يا مدينتي. عندما تكون فيها تقول أنك تذهب بدون رجع، ولكن في الحقيقة يصعب عليك فراقا. عندما تتفكر رائحة عشبها، نسمة بحرها لا يعرف فضلها إلا من عاش فيها هذه المدينة. نعم هذه المدينة التي كانت في الماضي. أين أهلك؟ قومك الذي كان فيها فارق الوداع، وبعضهم هجرها مستبدلين حياتهم، وبعضهم مكثوا فيها وتقاعسوا عن خدمتها وأرادوا أن يجعلوها مدينة جميلة أكثر مما كانت عليه. عندما تنتقل لمدينة أخرى تعشقها بعد ألم وفراق من مدينتك، وترسم لك طريق بين دروبها وبيوتها، وتتركها بهذه السهولة. لو للاختيار لرجعت لك يا مدينتي، وأسترجع طفولتي وأستنشق هواك لأتفكر ذكرياتي وأيامي. لماذا لا نتفق على مدينتنا ونجعلها جميلة بأيدينا؟ يا ريت الحلم حقق لنعيش حياة أفضل في مدينتنا الحبيب. كم أعشقك يا مدينتي، كم أعشقك. أثبورتي يريم، أثبورتي.